السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا لكم حلقة جديدة إن شاء الله تعجبكم، خفيفة لذيذة طيبة مغذية. شو هي عبارة عن متبل كوسة. لأن هدول الكوسيات بنقيم الراس والسفل، بعدين بنبشرهم. على هيك بنبشره نحن. آخر وحدة نحطهم بالطنجرة، وشنا على الراس على نار وسط مع شوية زيت من الليون. نشعل تحتهم على الوسط ونحط لهم شي 3 معالق زيت. نشع عليهم كل شوي شوي ونحركهم. هلا رجعنا، مثل ما شايفين هالكوسيات بردوا. هلا عنا الكوسة هي بعد ما قليناها، عنا نص كاسة لبن، عنا شوية رمان للزينة، عنا معلقتين طحينة، عنا شوية بقدونس اللي بكون تازة أو أنا هذا لقيته عندي مجفف منيح كمان بصير. عنا سنتوم هرسناه مع شوية ملح في هذا الجرن بالهاوين. عنا شوية فلفل أحمر حلبي وشوية ملح. فشو بنساوي؟ نحط اللبنات وطحينة بقدونس طماط شوية فلفل أحمر حلبي، مو حد هذا بدكم حد بصير، وشوية ملح على الدواء. نخلطهم وندوقهم ونظبط ملحاتهم. نحطهم بصحن تقديم. شايفين شلون أحلى؟ نحط له شوية زيت على وشه ونزينه شوية رمان بالنص، بنحط عليه شوية الفلفل الأحمر الحلبي. يا سلام يا سلام، إن شاء الله يعجبكم وتجربوه. تدعونا، لا تنسونا بالشير واللايك والسبسكرايب والدعاء. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.